السلام عليكم البنات، كي دايرين الاخوات والخوت كلشي اللي في هذه القناة؟ مرحبا والف مرحبا بكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. فاش ما تمنيتو الصحة والسلامة. شفتوا الكريوعات كي دايرين؟ ايوا اللي ما طيبش كريوعات بحال هكا دايرين وكاع ما يقول انا وجدتهم ولا كليتهم. صراحة كيجيو واعرين، ما نقول لكمش واحد النسمه فيهم بالبسيبيسه والقعقله، راه كيجيو خطيرين خطيرين خطيرين. انا راه نقول لكم اش كندير فيهم من ال départ، ما عنديش مشكل. اللي بغى يتفرج من الاول حتى الاخر يتفرج، اللي بغى يشوف ويزرب يشوف، المهم ما عندي حتى مشكل. كاع اللي جا القناة وضرب طله مرحبا به، وكنقول ليه شكرا لك على المشاهدة. هذا الشيء اللي كاين، وتبارك الله عليكم وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتو الصحة والسلامة. شوفوا تبارك الله الرواكي خاتر ومرغي صراحة. الكرعين هادو بلديين والله العظيم الا اش غنقول لكم، جاو شهوة منهم تبارك الله. وقلت لكم زدت فيهم البسيبيسه وقعقله، راه كيجيو خطيرين خطيرين خطيرين. ايوا هذا الشيء اللي كاين، ومرحبا بكم في القناة. واللي شاف الفيديو وخلى like ودار لي partage، الله يجازيه بخير ولا لا يخطيكم. وشكرا على المتتبعين الوفيين للقناة، لا يخطيكم. عواشركم مبروكه. كاين شي تحضار، كاين شي توجاد، كاين شي شباكيه، كاين شي سلو. المهم اللي بغى الشباكيه راه كاينه في القناة، اللي بغى سلو كاين في القناة، اللي بغى مشليخه كاينه في القناة، اللي بغى لسانطير كاين في القناة، كلشي اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا به. واللي عنده شي تساؤل يخلي ليا في التعاليق، رانا كنجاوب. اللي خلى شي حاجة انا كنجاوبوا عليها. ايوا هادشي اللي كاين كيف ما كتشوفوا. ها انتم عندنا واحد الرجيله قداميه، يعني الرجل قداميه ديال الكرعين هي اللي كتكون مهبره وزينه. المهم انا ما كنطيبش في l'inox. l'inox ما كيعجبنيش الطياب فيه، كيلصق تيحرق، ما تيخليش الحاجة تجي خاطره وبنينه، كيسبق الشياطه هو الاول. انا راه عندي الكوكوطات ديال l'inox والله العظيم راه محطوطين كيشوفوا، ما عزيزش عليا نطيب فيهم. ايوا هادشي اللي كاين. درت الماء، غطيت الكرعين بالماء. هانتوما راه واحد النصيب مسطر، اش غنقول لكم ولكن تبعوها هانتوما راك شفتوا النتيجة كي دايرة، وريتكم النتيجة هي الاولى. هانتوما راه ما تحزروا ما تبزروا على الطياب، راه قال ليه الزرده زويجي هو هذاك. المهم اللذة في المقادير وفي القوام وفي التاويل. اما هذاك les étiquettes واللي هذا والشويكيات، كاين الحاد قالت اللي يديهم بنانات وهذا، وكاين اللي تبارك الله حاد قامته وتجيبها حتى للطياب. سبحان الله كنعرف نماذج اللي تبارك الله على ما نقول لكش، ولا الطياب البنه ناقصه ماشي والو، ولا اني ناقصه. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. راه جاو هاد الكرعين واعرين، عتبعوني وكونوا هانيين. المهم راك شفتوا المقادير اللي درت: جوج معلقات من الحاجة، سكينجبير، خرقوم بلدي، البزار اللي نقصوا منه. لو بغيتو ديروا حتى الهريسه في الكرعين ديروها على حسابي، كتعطي واحد اللسعه ديال الحروره زوينة. الهريسه في الكرعين كتجي خطيرة وخطيرة جدا. المهم جوج معالق من الحاجة، من سكينجبير، من الخرقوم البلدي، والبزار ديروا غير معلقه، والتحميره حتى يديروا جوج معالق لا بغيتو ولا معلقه، والكمون ديروا معلقه صغيرة، وهذه هي البسيبيسه وقعقله كيف ما شفتوا ديروا واحد المعلقة ما عامراش، والملح على حساب الذوق. اللي ما بغاش يدير الملح دابا ما يديرهاش. الملح كتعطل الطياب، راه بصح الملح كتعطل الطياب. الا درتو الملح حتى الاخر دغيا كيطيبوا الكرعين. هذا مكان. والمطيشه ها نتوما واحد المعلقة ديال المطيشه كيف ما شفتوا. ايوا واش نعاود ثاني، الثومه كنديروا تقريبا واحد الراس كبيرة، يعني واحد 6 ديال الفصوص هكايا، وبصله كبيرة. الله يجعل شي بركة وما تقووش الزيت، لحقاش الكرعين راه كلهم يدام، حاولوا ما تقووش الزيت، راكم شفتوا النتيجة. هنا راه درت تقريبا غير شي نص كاس ديال الزيت، وراكم شفتوا شحال هما طلقوا ديال الزيت. يعني كان عليا ندير واحد الربع كاس. الناس اللي ما كتبغيش ليدام بزاف دير غير ربع كاس هكايا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هو انكم تغطيو الكرعين، تغطيوه بالماء. والحمص ها هو مرقد. اما اللي عنده الحمص ناشف يعني ما مرقدش، دابا طرموهم مع الكرعين كيجيو طايبين معاهم قد قد. هانتوما جربوا هاد القضية وردوا عليا. نصبوا كلشي في دقه، الكرعين والحمص كارم كلشي في دقه. اما لا كانوا عندكم الحمامصات مرطبين فما تزيدهم حتى وكان هاد الكرعين كيف ما شفتوا. يدخلهم هكا الطياب، يعني سدوا عليهم واحد الساعة وربع هكاك، عاد باش تزيدوا الحميمصات هكايا. صافي دابا غنزيدوا الحمص ديالنا وغنسدوا عليه تقريبا واحد نفس الوقت هكايا. راه الكرعين راه 3 السوايع هي القليلة باش يطيبوا على عافية مهيله هكا. ايوا هادشي اللي كاين. ها هما الحميمصات ديالنا، حيدتهم من الماء ودوزتهم في الشبكة، نشفتهم عاد باش زدتهم هكايا. صافي دابا غنعاود نسد على الكرعين يطيبوا حتى وكان ان شاء الله يتخموا، يعني يطيبوا مزيان، يعود العظم هكا يطيحوا منه. ايوا ها نتوما النتيجة، ها نتوما تبارك الله. هاد الكرعين البلديين ملي تبغيو طيبوهم حتى هما نفس الطريقة البلديين والروميين. غير الروميين ملي يطيبوا الكرعين وداك الشيء خليوها شوية ديك الطنجره ولا الكوكوط شوية تشرب، قد ما هكا خليتوها كتشرب هذوك اللون ديالهم كيعود زوين. هذوك الكريوعات بحال اللحم هكا ملي كتشربوه وكيولي محمر هكا، راه حتى الكرعين الروميين هكا. ايوا هادشي اللي كاين، وهادو هما الكريوعات ديالنا. نتوما شوفوا النتيجة كيطيبين تبارك الله. الهبيره ديالهم كتفرق على اللحيمات هكا، وكاين اللي كيخليهم شادين في العظام هكا، كيجيو ناقصين شوية في الطياب. مخطا الا طيبتيهم في طنجره هكا الطروفه محطوطين يعني وبقاو شادين في اللحمة ديالهم عاوتاني، راه زوينة ديك القضية عاوتاني. ولكن الطنجره راه كتعطل ماشي بحال الكوكوط، الطنجره كتبغي هكايا اللي بغى يتغدى بهم في الغدا ينصبهم بالليل، يديرهم في الطنجره ويدير عليهم واحد المجيمر. ايوا ما حدهم هما كيطيبوا، وديك العافية كتنقص ديال الفاخر. كتفيقوا الصباح كتلقاهم بحال لا عطاهم لكم الواحد cadeau صراحة. هكا في العيد الكبير وداك الشيء كنبغيو نطيبوا شي حاجة كنديروها على الفاخر، كنخليوها كطيب بالليل والصباح كتصبح واجدة هكايا، الراس المفور على الفاخر ولا اي حاجة هكايا الطبخ الطويل، فغير ديروها على الفاخر وخليوها طيب، والصباح بحال عطا لكم شي حد cadeau. وهادو هما الكريوعات ديالنا، جاو شهوة منهم صراحة، خاطرين معلكين. وسمحوا لي الا كتسمعوا شي صداع، فراه حدايا شي بناية مساكن خدامين، الله يعاونهم والله يسهل عليهم، وحنايا نصبروا الصداع ما عندنا كي نديروا. وهذا الشيء اللي كاين، عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة وطول العمر، وان شاء الله باش ما تمنيتوا في الخاطر ديالكم يا ربي. وشكرا لكم على المشاهدة، وشكرا لكم على السؤال. كندوي على الوفيات والوفين ديال القناة، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.